السلام عليكم، salut tout le monde. اليوم جيتكم بقفطان بالملحفة الشاوية، ما شاء الله تبارك الرحمن. ناس Paris, les environs de Paris, si vous êtes intéressés, les fêtes, mariage, les soirées، اتصلوا بيا، سومة معقولة في متناول الجميع. عندي collection تاع les caftans modernes، هذا واحد منهم. chaque fois نحط لكم حاجه. عندي قنادر تاع الشرق وخاصه قسنطينه، قنادر بزاف شابين modernes ملاح وجدد. عندي quelques accessoires تاعهم. Bon, si vous êtes intéressés، كيما قلت لكم تتصلوا بيا ان شاء الله يا ربي.